السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نقدم معكم واحد الصابل اللي كيجي رائع وزوين بزاف. كنستعملوا فيه 2 بيضات، 250 غرام ديال الزبده، 2 كيسان ديال السكر كلاصي، وكاس ديال الزيت العنبه ديال قياس العنبه. كنديروه بهاد المراشم، كيجي رائع وزوين. وبالنسبه للتزيين كنستعملوا فيه الشوكولات تزيين، وكنديروا دوك لي بلاكيت اللي كنزينوا فيهم. والدقيق بيان سور على حساب الخليط، على حساب داكشي اللي غيجمع لينا. هما كيجيو ساهلين وكيخرجوا كميه كثيره، كيجيو زوينين بزاف. كنصحكم تجربوهم في هذه المناسبه ديال الذكرى مولد النبوي. كنصحكم تجربوهم، راه كيخرجوا شكال بزاف. كنبداو على بركه الله. اول حاجه كنبداو ب2 بيضات. نديرو 2 بيضات كنديروهم هما الاولين. هذا باش كنخدموهم مزيان مع السكر مع الزبده. حنا كنديرو المقادير كلها على ضربه، ماشي مشكل. بغيتي تخدميها الزبده واحد شويه ترجع بوماده. صافي تنضيفو السكر الصغير. نتمنى يكون واضح ليكم هذاك الشيء. هي طريقه سهله وما كتشدش لكم بزاف ديال الوقت، او ميم طون كتخرج لكم بزاف ديال. انا تقريبا هاد الكميه هادي اللهم بارك خرجت بها 4 اشكال. وبيان سور كل واحد باش درتو. دابا غنزيد نضيف الزيت، درت السكر كلاصي، درت الزبده، درت البيض، غنزيد الزيت. وغنخدم هذيك الزبده تتولي ان بوماد واحد شويه ماشي بزاف. وهي اصلا راه بدرجه حراره الغرفه، يعني راه ما قاصحاش، راه رطبه. بالنسبه للبنات اللي خايفين غتغلبهم، انا عندي عادي انني نخدم بها هكا ماشي مشكل. يحكوها في الحكاكه ديال الحكاكه اللي كنحكو فيها مطيشه العاديه. هذيك الحكاكه شويه كتجي مساهله ودغيا كتخدم. تقدري ان فوا تحكيها صافي ترمي على المقادير، دوزي نيشان تضيفي الدقيق. ولكن هكا احسن، هاد الخدمه احسن. كنخدموها مزيان شويه وخلاص. هذا من بعد هذا باش غنضيفو لها. نسيت ما ذكرتش معكم، هي فانيا، ساشي ديال الفاني. كنديروا اللي بغات تستعمل حتى قشور ديال الحامض تستعملهم ماشي مشكل، على حسب النكهه اللي كتبغيو. يا ما درتيش فيها ما يطرا والو، غير على حساب بحال اللي درتيها بحال اللي ما درتيهاش ماشي مشكل. صافي كنكونوا خدمناه مزيان. رجعت بوماده. صافي نبداو نرميو عليها في الطحين بشويه بشويه. الطحين بطبيعه الحال نكونوا غربناه، ما كنستعملوش فيه نهائيا الخماره. يعني راه ما غاديش يتنفخ معانا، ما غاديش يخسر معانا ما والو. غير ملي تنعجنوا العجينه تنغطيوها في واحد البلاستيك وصافي. الطحين اللي غادي يجمع لينا غنجمعوها، ما غاديش نخليوها مرخوفه، ما غاديش نجمعوها عادي. الجميع اللي كنجمعوا به الحلويات كاملين كنبقاو بشويه بشويه حتى كيتجمع لينا. صافي تنبقاو بحال هكا غير بشويه.
هاي من بعد ما تجمعت لينا كناخذ واحد الكره كندردرو على الطحين وكنبداو نسرحو فيها. غنوريكم السمك اللي خاصكم تخليوه فيه حيت ما فيه مدرنا فيه لا لافيغ لا والو. صافي حيت هي اصلا خلينا بحساب باش نديرو الطحين باش ما تقصاحش لينا، تتجي رطبه وغزاله بلا نشا بلا والو، تدير غير هذوك المقادير تتجي رطبه وهشيشه وكتذوب في الفم. ما تستغنيش عليها الطريقه ديال الصابلي، ما تستغنيش عليها، تبقاي تستعملها ديما. صافي تخليو 1 سنتيمتر بحال هكا واحد شويه، المهم تجي ما تجيش غليظه ما تجيش رقيقه، مواتي مواتي. تخرجي منها الشكل اللي بغيتي على حساب في التزيين اللي كيختلفوا. صافي تنبقاو نطبعو بهداك المرشم ديال الخميصه هو الاول اللي بديت به. كيجي السمك ديالها بحال هكا، كيجي الشكل ديالها زوين وما تتجي لا غليظه لا رقيقه بزاف، تجي هي ديك حيت حنا ما دايرينش فيها الخماره نهائيا، يعني راه غير الصفار ديال البيض راه تا هو تيلعب دور. صافي تنبقاو بحال هكا ونديرو في الطاوله اللي غتدخل الفران تنكملو كلشي. صافي تنبقاو مكملين بحال هكا. حتى كنكملو كلشي، وهادوك لي شيت اللي كيشيطوا لينا ما كنجمعوهمش ما كنكوروهمش، غير كنديرو وحده فوق وحده ونحاولوا ما نضيعوش لي سباس كما شفتوني درت ما ضيعتش لي سباس باش ما يجينيش بزاف ديال لي شيت. هذاك الشيء اللي كيشيط ليا كنحط غير وحده فوق وحده فوق وحده وكنعاود نطلقها بالمدلك. من بعد كندوزو لطريقه التزيين ملي كيطيبوا. ملي طابوا لينا ها نتوما كنديروا هاد الشكال هادو ديال سميتهم اللي غادي نديرو بهم، حيت انا تبارك الله خرجوا لي 4 اشكال. درت الاوفال، درت الاوفال كيجيو بحال هكا كديري وسط منهم هذيك الكركاعه، ودرت هذيك باستا يعني كتجي ملاصقه غير بالكونفيتور بالمربى وكنديرو فيهم في جناب فيغميسيل، كتجي على هاد الشكل كتجي راقيه وزوينه ديال المناسبات. والخميسه كتجي واعره كتجي غزاله فنه. ودرت هاد الكوكياجا ولا فرفاره ولا المهم درتها حتى هي جات زوينه. هادوك بالنسبه لهاد الباستا هادي كنلصقوها غير كما قلت لكم بالمربى، كنديرو لها في جنابها سوا كنديرو فيغميسيل سوا كنديرو الكوك، كل واحد على حسب الذوق ديالو. كاينه اللي كتبغي الكوك كاينه اللي كتبغي الفيغميسيل. صافي تنديرو لهم بحال هكا، تنجيو الفيغميسيل تندوزوهم على الجناب تيجيو زوينين في الشكل وفي المنظر وفي المذاق. صدقوني راه غادي يعجبكم. غير هو بالنسبه للاحتفاظ ديالها تنديروها في شي بواطه تنسدو عليها وتنديروها في الثلاجه غير لتحت، حيت هي فيها الشكلاط تقدر يذوب لينا، ما تحطوش في بلاصه اللي وفيها بيان سور الكونفيتور ما غاديش يصبر لهذا. غنوريكم الطريقه كيفاش درت هاد لي بلاك ديال الشكلاط ساهلين. حتى هادي نفس المشكل كنشد داك اللاصقه وكندورها في الفيغميسيل بحال هكا، كندورها في الفيغميسيل كتجي حتى هي زوينه وكيجي رقيقه. بالنسبه لهادو راه ما تنطلقهمش بالمدلك، غير تنكورهم تنطبعهم مزيان تنبسطهم وتيجيو هكاك. هادو كنديرهم في هاد لي بلاك كندوب الشكلاط في باماغي. انا غنوريكم الطريقه. ها انتم من بعد ما دوبت الشكلاط في باماغي كنجيبو بحال هكا ضروري ندير فيه شويه زويته ونديرو في باماغي في حمام مريم. كناخذ البلاك صافي تنعمرها نيشان
تنعمرها نيشان تنديرها في الثلاجه لتحت حتى تيشد لينا الفورمه ديالهم، تيشدوا الفورمه ديالهم. عاد باش نخرجوهم تنبقاو بحال هكا كنكملوا البلاك كامله. انا هاد الخميسه هادي كنديرها ملي كيكونوا عندي الضيافين كيجيو زوينين. ملي كتبرد في الثلاجه كتجي على هاد الشكل. هذاك الفوق ديالها صافي ملي كتلصقي غير بشويه الشكراب دايب صافي كيبقى داك شويه في الطاسه صافي. نفس المشكل البلاك ديال الكركاعه والشكل النهائي ديالهم هادو كيجيو كيشهيو غزالين وبصحتكم وراحتكم. ونتمنى لكم شهيه طيبه، وما تنساوناش من لايكات ومن اشتراك وبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده وبصحه والراحه. وكنتمنى لكم مناسبه ديال عيد المولد النبوي السعيده، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش لايك.